يا ودي لاش تقص عليا الضوء؟ راني صاحب عائلة، يهديك ربي راهو صيف هذا، حتى من باب الانسانية ما تقصش عليا الضوء. يقصوا عليه الضوء، مواطن تونسي وعنده جنسية تونسيه. كل حي يعمل فيه مولد كهربائي. علاش انت عامل مولد كهربائي في القصر؟ علاش ما تقصش عليك لا انترنت لا حتى شيء؟ الرئيس ما هو باش يخدم الشعب ولا لا؟ البوليسي باش يخدم الشعب ولا لا؟ الفرملي باش يخدم الشعب ولا لا؟ لا يا اختي، شوفير في الكار كي يطلع في الكار يحسبها نتاعها الكار، معناها اعتقد كونها نتاعها، فهمت كيفاش ولا؟ رئيس الدولة شايخ في القصر، مولدات كهربائية وبرود وشايخ، يتحاسب أمام الله عليه، والناس مشوية بالماء سخون وبالواحد، يتحاسب أمام الله. 500 ألف تلفزة في تونس معناها فزدت، عوض لهم ترى. 50 ألف فريجيدير فزدت، عوض لها ترى. من يعوض؟ كلام. ومشيت لل STEG وتحدثت ولا حياة لمن تنادي. برا تو نجوك، برا تو نعملوا لك شيء، rien. يقولون بألسنتهم ما لا في قلوبهم، معناها أكاذيب أكاذيب. اعمل طاقة شمسية يا خويا، اعمل مولدات يا خويا كهربائية، مولد تقص STEG تعوض. شنو راهي الناس قاعدة تموت راهي. سي جلول، انت جزار، واحد من بين المتضررين من الانقطاع الكهرباء في الفترة هذية. قلت لي نحب نحكي على الخسائر نتاعنا ونقول رايي في الموضوع، تفضل. رأيي في الموضوع يلزم الدولة تعمل أشياء استباقية لهذه الأشياء كي نتفادى هذه الأضرار المادية والمعنوية والنفسية. انت كجزار كيفاش تضررت من انا لوحت برشا لحوم اتلفت ومشيت لل STEG وتحدثت ولا حياة لمن تنادي. برا تو نجوك، برا تو نعملوا لك شيء، rien. ما ثماش الاشياء هذه، فهمت كيفاش ولا؟ يعني يقولوا لك ويطمنوك ويعطوك معناها تطمين، يعني يقولون بألسنتهم ما لا في قلوبهم، معناها أكاذيب أكاذيب، فهمت كيفاش ولا؟ فبالتالي يا أختي يجب على الدولة، على رئيس الدولة أن يعمل يعني يعمل أشياء استباقية للصيف. اعمل طاقة شمسية يا خويا، اعمل مولدات يا خويا كهربائية، مولد تقص STEG تعوض. شنو راهي الناس قاعدة تموت راهي. برا شوف السبيطارات وتلقي معناها اكل الاشياء اللي باش تمشي بالضوء، معناها نفس الاكسجين وما الى ذلك، ما ثماش. من السبب فيه الموت هذا؟ من السبب فيه؟ السبب فيه STEG والخاطين هنا يا خويا. انا الدولة نتاعك، انا الدولة ما الوزارة ولا رئيس الدولة. رئيس الدولة نداء لرئيس الدولة انه يعمل للصيف اشياء استباقية قبل ان تحصل الكارثة، ويعوض شكون يعوض ال 15 مليون تونسي الاضرار المادية؟ مش عاقد يعوض وما يعوضش، هو الضوء زادوا فيه ويقصوا مواطن زوال يقص عليه الضوء في الصيف. برا يشكي وانت تحب انت يا خويا، يقول لك انا عندي امر نقص. علاش قص اخويا؟ راني تونسي انا والضوء نتاعي. يا اخي انت جزء من الدولة التونسية ولا؟ الرئيس ما هو باش يخدم الشعب ولا لا؟ البوليسي باش يخدم الشعب ولا لا؟ الفرملي باش يخدم الشعب ولا لا؟ لا يا اختي، شوفير في الكار كي يطلع في الكار يحسبها نتاعها الكار، معناها اعتقد كونها نتاعها، فهمت كيفاش ولا؟ رئيس الدولة شايخ في القصر، مولدات كهربائية وبرود وشايخ، يتحاسب أمام الله عليه، والناس مشوية بالماء سخون وبالواحد، يتحاسب أمام الله، والوزارة كل باش تحاسب، وباش يجي يوم لا ريب فيه، يوم لا ريب فيه راه باش كل تتحاسب من رئيس الدولة للرئيس. عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه قال لو عثرت بغلة في العراق لا حسبنا الله عليه لما لم أسوي لها الطريق. هكا ولا لا؟ امال رئيس الدولة هو نعملوا له ترهيب احنا والوزارة كله، هما ما همش باش يتردعوا وما همش باش يرتهبوا، ولان خوف الله ما ثماش. خوف الله parole c'est pas pratique، كلام فقط وليس تطبيق. واضح ولا؟ الناس كل هيك تقول هاي عوض لي سيدي، ها انا عندي 15 مليون اتلفتها، ها عوضت له. هذاك 500 ألف تلفزة في تونس معناها فزدت، عوض لهم ترى. 50 ألف فريجيدير فزدت، عوض لها ترى. من يعوض؟ كلام. شاطرين يجي يقص الضوء، يا ودي لاش تقص عليا الضوء؟ راني صاحب عائلة، يهديك ربي راهو صيف هذا، حتى من باب الإنسانية ما تقصش عليا الضوء، يقصوا عليه الضوء، مواطن تونسي وعنده جنسية تونسية. والآخر تلقيه يا ودي خليني ما نتكلمش يا اختي، باش يتبدل الوضع ويتغير بامر الله عز وجل، لان الناس هذه اعطاهم ربي فسحة، النهضة. يعني فسدوا في الارض، نحاهم الله عز وجل، اعطاهم هذوما توا فسحة باش يجوا ناس اخرين. راهو يجربك ويعطيك الابتلاء، وابتلاء هذا واضح ولا لا؟ فبالتالي انا يعني احذرهم من عذاب الله، واحذرهم من الناس هذه اللي قاعدة مرمده لهنايا معناها في الصيف، وهالناس اللي فسدت لهم تلفزهم وفريجيديراتهم واتلفوا مواد الغذائية نتاعهم. راهي دولة، راك عندك فلوس، اعمل مولد كهربائي يا اخويا، اعمل مولد كهربائي. كل حي يعمل فيه مولد كهربائي. علاش انت عامل مولد كهربائي في القصر؟ علاش؟ ما تقصش عليك لا انترنت لا حتى شيء. اي حق الانترنت، نمشوا الانترنت يا سيدي. الانترنت تقعد بالشهرين ما ثماش انترنت وانت تخلص الفاتورة، وانت تخلص فاتورة اجباري عليك. علاش؟ علاش؟ كلها قطاع فاسده، كلها فساد، كلها من فساد. غير اخويا برا تصرف، ايش بيك انت؟